ايه يا حبيبتي، هتعمل لنا اكل ايه النهارده؟ بصي، انا بقالي فتره كبيره قوي نفسي اكل الخبيزه، ونفسي اكلها من ايدك انت بالذات. يا ريت بقى يا حبيبتي النهارده تعملها لنا، وقولي لنا هتعملها لنا ازاي؟ خبزت ايه يا حبيبي؟ انا بعرفش اعملها اصلا. ازاي اقولك على طريقتها وانا ما بعرفش اعملها ومش بحبها؟ انا عارفه اللي انت بتحبها كويس جدا. احنا ممكن نشوف حد متمكن فيها كويس قوي ويعملها لك. تمام. وممكن ادوق منك حاجه بسيطه، بس انا مش بحبها. هي الخبزه دي مش زي الملوخيه، صح؟ بجد يا حبيبتي مش عارف اقولك ايه. انا تعبت. يعني انت ازاي مش عارفه الخبيزه؟ دي المفروض الحاجه اللي انا بحبها، المفروض ان انت تعملها لي. ازاي اشوف حد بره يعني يعملها لنا احنا الاتنين؟ ازاي؟ ده كلام يتقال يعني يا ماما؟ ممكن يا حبيبتي تقومي تشوفي الوصفة على النت بتتعمل ازاي وتعملها لنا؟ ده لو سمحتي يعني، لو مش هتعب حضرتك. طريقه كلامك يا حبيبي انك باين انك بتتريق عليا، صح؟ ولا انا متهيألي كده اللي انت بتتريق عليا. طب اقول لك على حاجه، انا مش هعمل لك الخبز اللي انت بتحبها. ويلا بقى شوف انت عايز تعمل ايه. هتزعل؟ براحتك، ازعل. طب اقول لك على فكره حلوه، ما تيجي نعمل بيتزا؟ انا بحب البيتزا جدا ونفسي اكلها. ولا اقول لك تعالى نعمل مكرونه وبانيه؟ اهو مفيش اسهل من كده. ايه رايك يا حبيبي في الافكار اللي انا بقولها لك؟ احسن من الخبزه بكتير. شوف بقى انت هتعمل ايه. يا بنتي انت ناوية تموتيني يا بنتي؟ انت ناوية تعملي فيا ايه يا بنتي؟ حرام عليكي يا بنتي، حليني. طيب اقولك على حاجة، اعتبريني اعتبريني حد من الشارع جاي يقولك انا نفسي اكل خبيزة. مش هقولك جوزي. يا ستي حرام عليك، انا زهقت. انا بجد مش عارفه اعمل لك ايه تاني. كل شويه بيتزا ومكرونه وبانيه. كل شويه بيتزا ومكرونه وبانيه، في ايه يا ستي؟ انت خنقتيني على فكره. طب اقول لك على حاجه، انت لو ما عملتليش الخبيزه انا هروح اتجوز عليكي. ها، شوفي بقى انت عايزه تعملي ايه بقى انت كمان. ها؟ تتجوز على مين يا حبيبي؟ شوف مين اللي هتتجوزك اصلا وشوف مين اللي هترضى بيك. مش كويس ان انا بصيت لك اصلا؟ طب اقول لك على حاجه، انا مش هعمل لك الخبيزه، وعايزك تروح تتجوز. وشوف لما تتجوز انا هعمل فيك ايه. يلا بقى انا هخش اتفرج على اي حاجه انا بحبها. وهقول لك من كتر احلى حاجه بحب اتفرج عليها حديث الصباح والمساء. هشوف بقى يا انا يا انت. باي باي. لو جاي في رجوع انساني، شوف لك موضوع وانساني. انت جاي هنا تاني تعمل ايه؟ مش انا سايباك يا عم في المطبخ جوه؟ هو انت ورايا؟ طب انا قلت مش هعمل لك الخبيزه، ولو سمحت ما تنقلش الحاجه اللي انا بتفرج عليها. علشان خاطر لو انت نقلت الحاجه اللي انا بتفرج عليها انا مش هسكت لك. استغفر الله العظيم يا رب. عدي اليوم على خير. هو انت ليه بجد مستفزه قوي كده؟ هو انت بتتكلمي ليه كده اصلا؟ بقول لك ايه، انت لو ما عملتيش الخبيزه انا هطلعك واوديكي عند امك. طب هقولك على حاجة، مش هتعملي الخبزة وانا هروح اتجوز عليك. ويلا بقى شوفي هتعملي ايه. ابدا خالص يا حبيبي، انا كل الحكايه اني انا مش عايزه مشاكل خالص. واني انا قلت لك انا مش بعرف اعمل الخبيزه، وانت مصمم اني اعملها. هعمل ايه؟ خرجت اتفرج على المسلسل اللي انا عايزاه. ويا سيدي، علشان خاطر ما تزعلش هحاول اشوف طريقه الخبيزه بتتعمل ازاي وهعملها لك من عيوني. كده زعلان؟ اهم حاجه ان انت ما تكونش زعلان خالص. تمام. تمام. اهم حاجه بقى سيبني اتفرج على المسلسل اللي انا بحبه، وما تضايقنيش وما تفضلش توجعلي دماغي بقى. خلاص كفايه بقى كده. ايوه، يعني لازم اقول هتجوز والكلام ده كله عشان تسمعي كلامي؟ ماشي يا ستي. على العموم انا مش عايزة الخبيزة، وعلى العموم براحتي خالص. بس انا كنت عايزة اشوف رأيك ايه وردك ايه عليا. وبعدين مسلسل ايه اللي تتفرجي عليه؟ بقولك ايه، هاتي الريموت كده ومتوجعليش دماغي بقى، وشوفي انت رايحة فين. ايه القرف ده على الصبح ولا على المسا؟ بص، انا هحاول اكون هاديه معاك، ماشي؟ ما تستفزنيش اكتر من كده. ولو سمحت، لو سمحت ما تستفزنيش. بصوا بقى يا جماعه،
انا عايزاكم تقولوا لي رايكم في المحادثه اللي انتوا شفتوها دي كلها. مين اللي غلطان؟ هل اللي غلطان انا ولا هو؟ باي باي.